اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايبكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا ايش في صوتي راح، ال season الجديد، ال season السابع ل Rocket League. قبل ما ابدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. خلونا نبدا. اعطوني كم شيء لل diamond وال champion وهذه الاشياء، لكن اشياء مو مهمة. فقبل ما نسوي اي شيء لازم نروح على ال item shop، نحط كود VSL ونشتري ال Rocket Pass. راح نجرب هذه السيارة معكم وراح نشوف كيف السيارة من قدام، كنا Rolls Royce، من وراء ما ادري وش صراحة، شيء غريب. وبسم الله خلونا نشتري Rocket Pass. كود ال item shop موجود صح؟ كود ال item shop موجود. حلو حلو، هلا في. okay نحط السيارة الحين ونجربها معكم، ان شاء الله السيارة ما تكون ثقيلة ان شاء الله. شباب قبل ما نبدا ال game يعني Rocket Exchange، احد يشتري ارسل لي الفاتورة حقته وباذن الله بعوضة مبلغ من اللي شراه. okay كود VSL لا تنسونه، يخصم لكم 3%. يفضل انك ترسل لي في الانستغرام انك شريت، تصور فيديو، عشان باذن الله اني بعوض نسبه من اللي شريت، يمكن توصل 50% ترى. بسم الله وعلى بركة الله. والله قعدنا سنة عشان دخلنا game، شوف حتى دخلنا Europe يعني ما دخلنا Middle East. انا ليش طقيت زي كذا ما ادري ترى. What. Okay خوينا روح روح والقلب داعي لك. وين اللي اي يا خوي؟ وين وين وين؟ وسوتر. يوه وش في ذا؟ ايش في كذا راح؟ Easy يا خوي. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. عطني يا خوي واحدة. Okay هجت شوي. Okay انا ما ادري وش خوينا كذا يخش علي، يعني جاي ياخذ مني الكورة وانا بمشي فيها ومعي boost اموري طيبة، بس والله غريب غريب. لك ايه يا شيخي، انا ما ادري ايش رانكاتهم ذولي، بس اتوقع انهم دائما. Okay ثاني مرة يخش خوينا، بس ما عليه هالمرة. يا ساتر عطني يا خوي. لا يسار يسار، الله يسعدك. عطني عطني الكورة يا اخي، عطني الكورة يا اخي. Great pass. يا ساتر nice. والله السيارة كبيرة يا عيال بزيادة. امشي تكفى خوي، يطلع تكفى. كيف فجر خوينا. يا ساتر لك يا خوي. لا حرام، لا تكفى. هذا ما معه boost اتوقع. لا لا لا. اوه اقسم بالله انه محظوظ، ما ادري شلون دفيته زي كذا انا. Need boost والله، need boost تكفى. ايه هدف. لا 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 تكفى، لا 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 لا. يا عيني خوي يا عيني. لا والله مو بيا عيني. لا يا حرام اول game خسارة. بسم الله وعلى بركة الله. Okay هذا مفك. تكفى هدفك هدفك يا عيني. Nice shot. هذا Middle East صح؟ اي والله Middle East. لك خوي يا عيني. ثانية ولا صار قالك. يا الله nice nice nice. والله قام يصقع في بعض، ما ادري ايش صار هنا. والله مكمل الاخ، صقع في خويه وخويه سكر عليه وصار اللي صار. هدفين. امشي. يو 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 nice. قريتها من البداية الى النهاية. يا close one. والله اللمسة كانت كويسة. وش الصمله؟ ابغى اصدم، والله اني ابغى اصدم اي احد. روح. يو okay يا تكفى. يو close one. روح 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 يا خوي. Close close. لا والله nice. اوه صدها nice. والله في كليم. يا الله يا القهر. تكفى. لا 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 والله في يقتله بعد ذا. شي متحمس. Nice shot nice shot. ما توقعت انه بيطير الثاني والله. كلهم خاشين علي ما ادري ايش اسوي. اوه. لا لا يا الحظ، لا ايش فيه؟ شوفوا قرية قرايه صح. بيطق الثاني. والله العظيم حظنا يا عيال، والله حظنا يا ساتر. ايه يا الله يا القهر يا الله. والله كانت مناولة ترى لك يا خوي، بس يعني ايوه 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 nice shot، nice يا عيني. هدف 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 هدف. والله صدها مرة ثانية. خل خوينا. ايه عيني يا عيني. والله مرة ثانية خل خوينا، خله في حاله خلاص يا عمي. اسطورة اسطورة اسطورة. لا هدف. Great pass، والله great pass، اقسم بالله اسطورة. يعني عيني عيني عيني، اعطي كرة. اوي يبغى يصدم. لا يا خوي. ايوه ايوه. خليك تفكر تصديم ليه؟ تفكر في تصديم ليه؟ يا ساتر اللمزة. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، no problem. Nice shot، انشب شيء في الحياة خلاص، ما خلي ولا كورة. الو هلا وسهلا، كيف الحال؟ طيبين الحمد لله. سلم صدقي. سلم صدقي، قاعد تصور مقطع. يا شيخ يدي مكسورة عاد الحين، قاعد العب كذا طقطقة. الله ما قصرت ما شاء الله، يدك مكسورة بعد؟ اي والله يدي اليمين والله. انا حسبت تقصد controller، الله ياخذ بليسك. لا لا يدي صدقية. الله يشفيك ويعافيك ان شاء الله. امين اياك. سيدنا عين كيف season جديد معك؟ والله توني داخل. Okay nice shot عيني. حبيبي thanks. انا صدمت شفت شيء سلوم بس قلت لا، عارف سلوم ما كان عندك clan. لا يا رجال كل مرة ادخل clan من اخوياي عشان ندخل اقيام كذا عرايق وحركات. ما قصرت، يعطيك الف عافية. الله يعافيك، توفيق والله. يا حبيبي انت. Easy يا خوي. والله assist حلو، سجد شوي يا شباب. اخ يا عين. لا مو بعيني، اصبر. تكفى. لا لا يمدي يمدي يمدي. عيني يا خوي. يا ساتر. يوه. لا هدف. تكفى يا خوي. ايه nice shot يا عيني اسطورة. Nice nice، في امل في امل يا شباب. حلوة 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 حلوة. لا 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 بطأني ذا. لا تكفى. روح روح روح. لا يا اخي حرام عليك. لك يا خوي عيني. يا ساتر. لا لا يا اخي حرام. خش يا خوي تكفى. لا ايش فيه؟ ايش فيه يا خوي؟ ما يحتاج ما يحتاج خلاص. Game غريب غريب. عطنا الكرة. يا رب الخوي ذا مرة كويس يا رب. حلوة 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 حلوة. يا ساتر. الله راح في مهب الرياح. Okay ايش قاعد يصير؟ انا ما ادري وين بروح يعني، دخلت المرمى خلاص. عطنا عطنا تكفى. ايه nice shot والله العظيم calculated. شوف كيف قريتها، شوف كيف قريتها. ووب nice shot. Shoot shoot 1 في 1. الله ياخذ بليسك يا خوي حرام عليك. يشوت. لمسها بالغلط يا عيال، شوف اللمسة اللي بالغلط. يا الله تكفى يا اخي، تقدم معي تكفى شوي. شو الله يا خوي الله يعين بس. والله قهر، اقسم بالله قهر يا ال game يروح كذا. خلاص اخر game والله، خلاص انا ابغى اطلع ب game افوز فيها بس ماشي. عطاك الكورة والله عطاك. ايه what بعد ايش يا اخي، بعد ايش بعد ايش؟ okay والله بعد ايش يا خوي. يا الله بدون boost.